كيكي ربحوه طالعوا طالعوا منو يرمس جنك نسيت منو هلال بن راشد هذاك زمان ايام يدودك اللي لافين الخضر واليابس بس هالزمان زمان المشرع اللي لقمت بحارتك بيدي هادي خسر كمل انت رب العالمين اعلى منك واللقمه اللي تطريها اللي يملكها وبس انا الغلطان يوم اني ما جتلتك في هاي السنين لانك ردي وبتبطل حياتك ضعيف شوف حالك الحين الزمن هدك وعقك متشسح يتشفق عليك الساير والياي والله المتشسح ما يتشطر على البنات في الصيف الليالي اسمعي وتهبي خبرهم عن ولد الحسن والنسب اللي كان لا الظاهر انك ما تعتقد عدل ابو راشد لا تخليني انزل الميدان علشان بجنودي هذي ازوعك حليب امك واربطك دربار بيتم يا الخمام عدال على يدينك اشوفهم كبرها تتنافر يا حليلك يا ابو راشد ما دريت انك مريض بيدي هذي باخذ حق اللي سلبته يا حرامي يا الوقت اللي برد فيه تراب يدي وافتك من هذا التراب يا ابو راشد بس ابن سيفان وانت يا ابو راشد نحن صغار لما تبي تمون على الحال دم ونار حب وثار ما ناوي تعيشوا بسلام لما ترتب هالنار جابه لما تحرق الكل سمعوني زين سلام لك انت ابو راشد وانت ابن سيفان هالمره الثالثه تدخلون فيها بامن وسلامه القريه سمعوني زين اهل القريه وبالحاضر يعلم الغايب والله ثم والله ان صارت هاي السالفه ودي ثانيه تراني حزتها وانا بحشم وعقابي بيكون شديد ردينا على سالفة أبوك وأبو ما بنفتك منها شعر نفسي يا حرمة تفتكين هاي السالفة بالذات أنت تتورط أبل عن جد ليه ما تكمل المدى مو لي ما تقول لي شو وراك هذا وراه اللي وراه وبنا انه اخذ هلال اللي يكسرني واحد رضي محتمل ظل كلابه هالكلام سمعت أكثر من 20 سنة كل الناس تغيروا إلا أنتم الحمد لله أن راشد ما كان موجود بس ما أدري شو سالفته ما نحيد حد مزعلنا بشيء دوم وساكت وأكثر وقت برا عليه لازم يصادق السيف أكثر منه حبيبي طلع من الفجر لين جريد المرأة يلي شرات العود تنفاسك الهيد صافي البرد كل غيم تنظر بالعيون ايام خف الموي صخرك معاك كيف لازم شبه روح هو عوقي هو عوني لما سكن في اليوم لا حقه وهو سيدي لانه تملك الاحساس وله دعا
يقدر خصبه شلون؟ الله الله، صباح الاحساس يا ولد العم. وشوف الصباح صار فيه احساس. يا ريت طلعت الشمس، خيوطها مسوت لك درب طويل ما اخذ لك صوبه. طلع طلع هاي صباح وهي مساء. ما عادت العين تفرق شيء. حتى القمر والشمس ما قمت احسبها. الله الله، اشوف رديت الابيات شعرك تغازله. حروفها تسحرك. وابيات معاني الوله تحربك في سماها الكون. وترد ترسي على شريك العشاء يا تتريح. اخ للوله. ليتك تحسبه وتفهم معاني. هذا كلام المحروم من الحب. هذا مو كلام محروم من الحب. هذا كلام اخي، يعني كلام جديد. بيكون جميله. يا هي ورطة منو غيره ساكن بحر شواك؟ تعال زميلي مضيع حيرها. ابن عمي شد بابا هاي ما وراها الا المشاكل. ابوي انساها انساها. شد بابا هاي الحب عامي عيونك وكاسر هيبتك. وانت اكبر منك تتعلق بعد مثلها. مسعود شو الرمز يا ترمس انت؟ هذا كلام لازم تسمعه من زمان. وانت يا حي كنت وقت تبحث عمرك ناخذ الكلت منك. اذا يراد على البنات يا الله ايش كثر البنات. هالطالعه شوف هالسطر كامل كله بنات. شوف هناك بعد هناك بعد بنات وهناك بعد حوريتين ورا. يلا يلا. واذا هي بعد رد على سكينه تبدا راسك يا رجال. بس جميله خير على الغلطه. واذا هي رد على المشكله وليه تراها انتهت. انتهت بقلبك وقلبها. لكن اللي بينكم وبينه ما يوقف غير الدم. هذا كلام يا هال اخوي فتيت. هذا كلام يا هال. الحب ساكن ورا براج عالي عالي. بس يا ابو كلوب ضفت نيران كثيره. هذا في سيارة عشاق دولية ما يحبك ما بيطفينا الحكود من بعدها لا بقى ضب. بس عندي واحد سبسه فيه يقولي تقرب أكثر من مرة بشهر بشهرين تبدي السالفة. خذ من معك لا خلا مسعود. أنا ما زلت بصر اليوم. حسبي الله حسبي من بعد شهر شهرين. يا ريت لو جبت الأسبوع الصبح اليوم. يا العيون طايحة. ها كنادية ما طلعت. شو زين الغدرة ما طاحت يا ريان. اسكت يا ريان دوخت. مسعود ضرايب اليوم ضرايب الصبحي كمين. دوخت. شو نسوي اليوم؟ يا ريان الشرارة زادت راح. وشكلها بتوت الباب من اول يدي. انساها يا راشد انساها كما شبيرك. مسعود جميلة خبلتي بعارف عقلي من قلبي يا مسعود ما بعارف. ابوي اسمع فكر بعقلك ما بقلبك بتفهم. حسني قلبي بيتقطع من هنا. يلا خلا عادي انسى. ابى اشوفه بس انت بشوفه مش عارف ايه. ابى اشوفه يا مسعود. ايه يا ابن النفخ ايه. خاطري اشوفه. ايه يا ابن النفخ خلا. بس راشد ايه تعال. العشق يوم انكبر. العشق يوم انكبر. عمر لراشد دار. وسط خوافي عبر. وسط خوافي عبر. في محل لك مدار. هايم بمحتل انسلب.